السلام عليكم، खुश आमदीद मेरे दोस्तों। आपका क्या हाल है? मेरा नाम साद महमूद है और मेरे चैनल में आपका खैर मुकदम है। اهلا بكم في الحلقه الثانيه من كورس تعلم قواعد اللغه الارديه على قناه ادرينالين. طبعا انا مش محتاج افكركم انك لو محتاج تتعلم قواعد اللغه الارديه والهنديه فانت في المكان الصح. اعمل سبسكرايب واشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك الفيديوهات الجديده اول باول ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله حلقة النهاردة هتكون بسيطة وسهلة عن ضمائر المفعولية. أولا هي إيه ضمائر المفعولية دي أصلا؟ نعرفها بالعربي الأول ونفهمها وبعدين نتكلم عنها بالأردن. طيب أنا لما أقول مثلا أخبره، أنا أخبره، مين هنا الفاعل؟ أنا. ليه؟ لأن أنا اللي بقول أو أنا اللي بخبر. طيب فين هنا المفعول؟ المفعول هو، الهاء في هو، أخبره، أخبره هو، يعني هو اللي بيقع عليه الإخبار فبالتالي هو المفعول. تمام. طيب عايز أقول هو يخبرني، هو يخبرني، يبقى هو الفاعل لأن هو اللي بيخبر، ويخبرني أنا لأن أنا اللي بيقع عليا الإخبار، فعل الإخبار ده. تمام. يبقى يخبرني الياء هنا ضمير مفعولية لأن أنا اللي بيقع عليا الإخبار. طب أنا بقول مثلا أنا ضربتك، أنا ضربتك، يبقى أنا هنا الفاعل عشان أنا اللي ضربت. تمام. وأنت المفعول عشان الكاف هنا هي المفعول بيقع عليك أنت الضرب. تمام. يبقى أنا ضربتك بيقع عليك أنت الفعل ده الكاف. بيقابل الياء والهاء والكاف والكلام ده كله في الأردو إيه؟ الأول نعرف أصلا إن مي دي شكلها شكل فاعلية. احنا قلنا ان مي هام تو توم اب فوفو، اتكلمنا عنها الحلقة اللي فاتت، وقلنا ان دي حالة فاعلية اسمها ضمائر فاعلية. ضمائر بتيجي في حالة الفاعل لما أكون أنا الفاعل اللي في الجملة، أو أنا اللي قائم بالفعل ده، أنا اللي عامل الحاجة دي، معنى كده إن أنا الفاعل، فبالتالي أستخدم الضمائر دي اللي هي مي هام تو توم اب فوفو. تمام. وعرفنا عنها باستفاضة الحلقة اللي فاتت. طيب مي ديت اللي هي أنا. طيب لما أكون أنا اللي مفعول في الجملة، لما يكون مثلا هو اللي قال لي، هو اللي ضربني كده، تمام، بيكون شكلها إيه؟ مش بيكون شكلها مي، عشان مي دي بس بتكون في حالة فعلية. لما أكون أنا الفاعل أحط مي، لكن لما أكون أنا اللي مفعول اللي في الجملة أقول يا مجهي يا مجكو. تمام. حاجة من الاتنين، استخدم اللي أنت عايزها دلوقتي في الوقت ده، استخدم اللي أنت عايزها وبعدين نبقى إيه نتكلم فيها بعدين يعني. بس في الوقت ده اعرف إن هما الاتنين واحد. تمام. استخدمهم زي بعض خلاص. عايز تقول مجهي قول، عايز تقول مجهكو قول. هم دي قلنا ان هي في حالة فاعلية لما نكون احنا اللي عاملين الحاجة ديت، احنا مثلا اللي قايلين له، احنا اللي ضاربينه كده، يبقى احنا هنا الفاعل. تمام. فبالتالي نستخدم هم. طب لما نكون احنا المفعول، احنا اللي اتقال لنا، احنا اللي انضربنا، فبالتالي هنستخدم يا همي يا همكو، اي حاجة منهم. طيب تو انت. طيب المفعولية منها لما يكون هو في حالة مفعول في الجملة، يا تجهي تجكو، تجهي تجكو. تم دي في حالة الفعلية. طب لما يكون في حالة هو مفعولية هقول يا تمهي يا تمكو، تمهي تمكو. اب هنا بقى في حاجة، هنا مش هنقول اب هي واب كو، لا هنا حاجة واحدة بس اللي هو اب كو بس، ما فيش غير كده. تمام. دي اب هي الوحيدة اللي ليها ضمير مفعولية واحد بس. لما اقول حضرتك، انا شفت حضرتك، تمام، يبقى هنستخدم انا. خلاص انا شفت مي في الاول عادي، لكن شفت حضرتك هنا، حضرته هو ده مفعول، هو اللي اتشاف، هو اللي وقع عليه الرؤية، فبالتالي هنستخدم ابو بس. تمام. بعدين فو هنا احنا قلنا ان هي هو فو المفرد هو. تمام. طيب لما يكون هو اللي مفعول في الجملة هقول يا أسي يا أسكو. تمام. طيب لو هو جمع، لو هم جمع، تمام، هقول يا أنهي أنكو. في حاجة بقى مش اتكلمنا عنها الحلقة اللي فاتت بس لازم نقولها الحلقة دي عشان لازم نعرفها. تمام. إن الضمائر دي معظمهم لما بيجي بعديهم، او مش معظمهم، هم اخر ضميرين دول بس اللي هو فو وفو، لما بيجي بعديهم الحروف العاملة بتأثر فيهم، بتغير شكلهم بس ما بتأثرش في المعنى، يعني الشكل بس بيتغير لكن المعنى زي ما هو. طيب ايه هي الحروف اللي لما بتيجي بعديهم بتغير في شكلهم؟ اسمهم الحروف العاملة. طيب الحروف العاملة دي اللي هم ايه؟ اللي هي حروف الإضافة، هنعرفها بعدين. حروف الجر برضو هنعرفها بعدين. حرف الفاعلية وعلامة المفعولية.
علامة الفاعلية وعلامة المفعولية، دول هناخد عنهم فكرة بس دلوقتي وبعدين هنعرفهم باستفاضة برضه إن شاء الله. طيب علامة المفعولية الأول نعرفها وبعدين نبقى نعرف علامة علامة الفاعلية. علامة المفعولية دي هي كو، كاف واو، شُفت أنت مش هي مش كو، أهي كو ديّة علامة مفعولية، همي همكو، همكو دي علامة مفعولية، تُجْهي تُجْكو، تُجْكو كو دي علامة مفعولية، تُمْكو كو دي علامة مفعولية. اسكو علامة مفعولية، ابكو علامة مفعولية، انكو علامة مفعولية، فكو دي كلها علامات مفعولية. تمام. ايه علامة المفعولية دي يعني؟ يعني دخلت هنا على مجهي خلتها مفعول. تمام. مي حولتها لمج ودخلت عليها حولتها لمفعولية. طيب تم مثلا، تم ما حطيناش حاجة خالص غير كو، تم كو، فبالتالي حولتها للمفعول. بدل ما تم هي الفاعل، لا لما نحط تم وبعديها كو بتبقى هي المفعول. هم بدل ما هم لوحديها هنا هي الفاعل، لما حطينا هم هنا وحطينا بعدها كو بقت مفعول في الجملة، هي اللي وقع عليها الفعل. تمام. كذلك النظام هنا في فو وفو. فو المفرد لما بيدخل عليها كو بتتحول لأس. فو الجمع لما بيدخل عليها كو بتتحول ل اون. يعني انت خد بس المعلومة دي على السريع كده وما تركزش فيها قوي، هنعرفها كتير يعني، هندخل فيها كتير وخصوصا في درس أسماء الإشارة يعني. المهم، طيب نطبق بقى عشان نفهم أكتر. أمثلة، أنا عايز أقول دلوقتي أنا رأيت. تمام. أنا رأيت إيه؟ برضو أنا مش لازم أعرف رأيت إيه، أنا مش هاممني أنا الموضوع ده. أنا دلوقتي بس عايز أعرف إن أنا اللي رأيت، أنا اللي شفت، أنا عايز أعرف إن أنا اللي فاعل. ما هو أنا رأيته يعني أنا اللي فاعل، أنا اللي قمت بالفعل ده، أنا اللي قمت بفعل الرؤية. تمام. أنا يعني مي، أنا يعني مي، عارفين إن أنا يعني مي، خلاص. تمام. ن هي دي علامة الفاعلية اللي إحنا كنا بنتكلم فيها دلوقتي. تمام. طبعًا علامة الفعالية دي مش هتأثّر في مي، عشان إحنا قُلنا إن الحروف العاملة دي بتأثّر في فو وفو بس، في الاتنين اللي تحت خالص، فو المفرد وفو الجمع، وهنعرف بتأثّر فيهم إزاي دلوقتي. تمام. يبقى مي، ن، ديكها، ديكها دي من الفعل ديكنا. تمام. أن يرى، ديكها أن يرى. طيب تمام. يبقى أنا رأيته. الشاهد عندنا في الجملة دي كلّها إن مي هنا جات في شكل فاعلية عشان هي اللي قامت بالفعل. تمام. مي أنا اللي رأيت، يبقى أنا لازم أقول مي. طيب لو هو اللي شافني. تمام. أولًا هو يعني إيه؟ يعني فو صح؟ طيب لمّا بيدخل عليها ني مش هتبقى فونيه. إحنا قُلنا إن ني من علامة من الحروف العاملة. الحروف العاملة ديّة لمّا بتدخل على فو بتغيّر شكلها بس بيفضل المعنى زي ما هو. هي غيّرت شكلها من فو خلّتها أُس، من فو خلّتها أُس، بس برضه معناها زي ما هو اللي هي معناها إيه؟ معناها هو. تمام. يبقى أُسني هو عمل إيه بقى؟ هو شافني، هو رآني. إحنا قُلنا إن دِكها من الفعل أن دِكْنا اللي هي أن يرى. طيب ماشي. طيب رآني بقى الياء ديّة اللي هي في العربي الضمير اللي في العربي ده معناه إيه؟ معناه مُجهيه صح؟ إحنا مش قُلنا إن هو رآني يعني أنا، طب والمفعولية من أنا تبقى مُجهية مش كو؟ طيب تمام. إحنا قُلنا إن هي رآني الياء متصلة بالفعل في اللغة العربية، متصلة بالفعل وجاية في آخره. تمام. الوضع مختلف تمامًا في اللغة الأردية. مختلف إزاي؟ إن هي منفصلة وجاية قبله. تمام. إحنا في العربي بتبقى جاية بعده ومتصلة بيها، بتبقى كلمة واحدة رآني، الياء هنا متصلة بالفعل أهو، رأيتك الكاف متصلة بالفعل أهو. تمام. لكن الوضع هنا مختلف في اللغة الأردية، هنا جاية قبله وجاية منفصلة عنه، مش لازقة في الكلمة. يبقى أسني مجهي ديكها، هو رآني أنا، يبقى أنا هنا في حالة مفعولية يبقى مجهي، وهو في حالة فاعلية يبقى أسني. تمام. زي ما هي ما اتغيرتش، غير إن بس دخل عليها حرف الفاعلية فغير شكلها، لكن هي زي ما هي. تمام. لو هي لو خليناها هي في حالة مفعولية كنا هنحط اسكو صح؟ عشان اسكو هي علامة المفعولية أو أسي. لكن هنا لأ، هو حالة مفعولية عشان جه بعده علامة المفعولية ني. تمام. فغيرت شكله لكن معناه زي ما هو، ورآني مجهدك. تمام. نخش على اللي بعد كده. عايز أقول هو بيقول لي كل حاجة، يعني هو يخبرني بكل شيء. دلوقتي إحنا هنقول هو يخبرني. فين الفعل؟ الفعل هو في آخر الجملة. هنعرف التصريفات وهنعرف الأفعال دي كلها إن شاء الله في وقتها يعني. يبقى هو يخبر يعني بطاطا هي، بطاطا هي.
هو يخبر. طب يخبر مين؟ هو يخبرني. طب يخبرني أنا. طب ما هو أنا هنا اللي وقع عليا الفعل. هو اللي قام بالفعل، بفعل الإخبار، وأنا اللي وقع عليا فعل الإخبار. أنا اللي عرفت، يعني هو قال وقال لي أنا. تمام. يبقى أنا هنا مفعول، هو فاعل، هو اللي قال وأنا مفعول، أنا اللي اتقال لي. تمام. يبقى فو مجهي. هو مجهي اللي هو أنا في علامة المفعولية هار تشيز. هار دي يعني كل. تمام. تشيز يعني شيء. هار تشيز على بعضيها يعني كل شيء. بتاتا هي يخبر، يعني هو. نرجع ورا خالص الفعل بتاتا هي. هو يخبر. هار تشيز كل شيء. مجهي يخبرني. يبقى هو يخبرني بكل شيء. هو هنا الفاعل، ومجهي أنا هنا المفعول. تمام. هار تشيز بتاتا هي بكل شيء، يخبر بكل شيء. يبقى هو يخبرني أنا بكل شيء. طيب لو هنقلبها بقى ونقول أنا اللي بقول له كل حاجة، أنا أخبره بكل شيء. أنا هنا هحطها بقى، أنا الفاعل هنا بقى، يبقى هتبقى مين؟ طيب هو المفعول. هاقول يا أوسيه يا أوسكو. تمام. إحنا قُلنا إن إحنا هنا اختياري، دلوقتي اختياري نختار اللي إحنا عايزينه منها بمزاجنا. نختار أوسيه، نختار أوسكو، الاتنين صح دلوقتي. تمام. يبقى أنا، أوسكو هو في حالة المفعولية بقى، مش هاقول هو. تمام. يبقى أوسكو هار تشيز بتاتا أهو. أنا أخبره. الهاء هنا مفعول، اللي هي الإيه، يعني إيه الهاء هنا؟ يعني أسكو. أنا أخبره بكل شيء. تمام. يبقى هنا المثالين دول وضحوا القاعدة كلها. فوق هو يخبرني، يبقى هو هنا في حالة فاعلية، ومجهي هنا في حالة مفعولية. يبقى هو يخبرني أنا، هو يخبرني أنا مفعول، يبقى حطيتها مجهي، وهو الفاعل حطيتها فوق، يبقى هو يخبرني بكل شيء. في المثال الثاني العكس. أنا أخبره، يبقى أنا هنا الفاعل، وأخبره يبقى هو المفعول، هو اللي وقع عليه فعل الإخبار، فبالتالي هيبقى أسكو. تمام. يبقى أسكو هارتشيز بتاعته. تمام. كده يبقى احنا خلصنا درس النهارده كمان. خدنا الحلقة اللي فاتت ضمائر الفعلية، والحلقة دي ضمائر المفعولية. أشوفكم الحلقات الجاية إن شاء الله، وذاكروا اللي عدى وتركزوا في الأمثلة علشان نطلع بأكبر استفادة من الكورس ده. بالتوفيق إن شاء الله.